السلام عليكم. مرحبا بكم في هذا الفيديو. غادي نوريكم واحد لاستوس اللي كنستعملها انا بزاف. هي هاد لو سيت اللي سميتو camspider.com. غتدخلوا فقط غديروا camspider.com غادي يخرج لكم هاد السيت باش كينفعنا مثلا الا كنا خدامين في دي زيكزارسيس ديال الشيمي اورغانيك وسورتو في لا بارتي ديال لا نومونكلاتور. بغيتي تاكد من لا نومونكلاتور اللي لقيتي، فقط هاد لو سيت كيمكنك من انك ترسم لا ستركتور ديالك هنا وهو كيقلب عليها. اولا كنتي خدام في سور ان بروجي وعندك واحد لو كومبوزي شيميك اللي ما قدرتيش تعرف لو نون ديالو، هاد لو سيت كيعاونك. هاد لو سيت بطبيعه الحال فري غراتوي سور جوجل، فقط فو تابي camspider.com. غادي نخليكم لو لين في لا بواط دو ديسكريبسيون. هاد لو سيت هو تابع لا باز ديال رويال سوسايتي اوف كيمستري، معروفه هاد لا باز دو دوني. كيتكون من هاد الفناتر بحال هكا، وعندك 3 شوا، سوا كترسم لا ستركتور ديالك يعني درو دو ستراكشر، سوا كترسم لا ستركتور اللي عندك وكتكليكي على سيرش يعني شيرشي، هو تلقى لك لو نون ديال لو كومبوزي ديالك. اولا عندك اون اوتر اوبسيون هي كونفيرتير لا ستركتور. كونفيرتير لا ستركتور بمعنى كتكتب اي اسم مشابه ديال لو كومبوزي ديالك او قريب ليه او نفسه، هو ترسم لك لا موليكول. وكاينه اون اوتر اوبسيون حتى هي اللي زوينه، هي انك تقدر تكون عندك لو كومبوزي سو فورم ديال واحد ليماج اولا هاد لي تيب ديال لي فيشي، وكتدونالديها هنايا وهو تعطيك لو نون ولا ستركتور مرسومه سور لو سيت. غادي نعطيكم كلكو زوكزامبل غير باش تشوفوا كيفاش كنقدروا نخدموا به. انا غناخذ هاد لي زيكزامبل هنا عندي ديجا في واحد الوورد، وغنوريكم بعدا كيفاش نقدروا نرسموا فيه. يعني ساهل، طريقه الرسم ساهله بسيطه بزاف. ناخذ هاد لو بروميير كومبوزي وغادي كتبداو اولا بلي ليزون، une simple liaison, une autre, triple liaison. تاني ليتاب الثانيه هي كنحطوا لي زيليمون لي زاتوم. نحطوا عندنا الاكسجين هنا، اذا حصلنا على نفس لا موليكول اللي هي هادي، فقط غادي نقلبوا على لا موليكول، غنديروا شيرشي. فوالا غتلقاوها سور لو ميم سيت. فوالا سي لو نون ديال لا ستركتور ديالكم، سي لا ميم ديال لو كومبوز ديالكم، سي لو ميم. غنشوفوا لوطر اكزامبل. Le deuxième composé, on va tracer premièrement le cycle benzène ou l'eau. Après, le groupe. تقدروا تمحيو بهذه erase supprimer. هنا دابا نديرو لي زيليمون. عندنا l'oxygène هنايا، عندنا لو بروم هنا، سي بون chercher. Voilà, c'est le composé. On passe au troisième exemple. غير باش تشوفوا كيفاش نقدروا نرسموا لي ديفيرون كومبوزي اللي عندنا. ساهل. لو سيكل بنزين دائما كنبداو الا كان عندنا لو سيكل دائما تحطوه هو الاول. ثانيا لي ليزون سوا بطبيعه الحال لي ليزون سامبل، ابري لي ليزون دوبل ولا تريبل، ابري عاد كديروا لي زيليمون.
نديرو l'oxygène. Voilà. Chercher. Voilà. هذا هو même composé. غادي نشوفو دابا l'autre option اللي عندنا اللي هي on cherche à convertir la structure. يعني مثلا عندنا هاد لي 4 اكزامبل نجربو نشوفو شنو غيعطينا. فايكريغ بنزين molécule de benzène. Pardon. Voilà. هاي le molécule. دوزو le deuxième exemple. إلا وقع لكم هكا شي مشكل vous actualisez la page sans problème. On passe à l'autre exemple. C'est le chlorométhane. Voilà. Troisième exemple. Je vais faire copier. Voilà, c'est le barium bromate dihydrate. Voilà. Le dernier exemple. فوالا. المهم هادشي اللي بغيت نوريكم في هاد لا فيديو. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا. هذه فقط كم استوس غير باش تاكدوا الا كنتو في دوفون ان اكزرسيس ولا شي حاجه تاكدوا من لو كومبوزي اللي خدامين عليه. فوالا وصلنا لا فان ديال لا فيديو. كنتمنى انكم تستفدتوا معنا وما تنساوش ديروا لايك وتابوناو في لاشين. نعاونكم.